ذني شوف هاي شلون كانت عينها، شلون صارت ما شاء الله. بلكت ذني يستعدلن ذني الطواير. ذني ما شاء الله، صلى الله على محمد وآل محمد. هن ان شاء الله انا شباب من يبيض احتمال بعد يومين 3 ايام، ما ادري، انا ما والله الله شهد جاي يقلبون ولا ها. اعطيهن وجبة واحدة باليوم اكل وبعد ما له علاقة بهن. ذني هاي اول مرة طبق مخلف على هاي الطيرة حايلة، هاي الفحل مخلف، وهم دب العاشرة بعد ظل مخلف. ذني ما شاء الله ذني مقدلات، بس ذني مقدلات هن وذني الفوق ما جاي اشوفهن يقفن بالحلة، شنو السالفة ما ادري. ذني طارن بس لا تطير، حنطببهن. طببهن طلع لكم. افتح لكم هاي البرج وشوفوا الطورات هسه. تعال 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 تعال، ما شاء الله. بعدين مطردة، بعدين مطردة، ذنيشة صار مخلفة. اعتقد راح تتأخر هسه بالمبياض. تعال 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 تعال. احنا اهم شي نريد تكون الفحلة تكون تلقح. انت تدرون مرات شباب من تفرد وترجع تطبق، مرات الخطأ يصير من الفحل. الفحل مرات ما يلقح عدل، مو مثلا من تفرده، يعني مثلا من طيرة وياه تبيض اول مبياض ثاني مبياض بدها تستعدل. هاك الفحل اشعل مطارد كلش. زين حبايب، الفحل مطارد كلش هذا الاشعل. ما شاء الله دايما مطارد، دايما مطاردات. انا دايما بس هذا على المخلفة يقتلها شوية على مود تبيض من وقت. انت تدرون هاي كبيرة هي، يعني تقريبا عمرها بالسنة، بس لحد الان ما مبيضة. او اول مرة تزوج كان طبعا ما زوجة. فاكو طير عمره سنة ما زاوج وكان يركضون بالعودة. بس هذول الشباب من يطلعن الخانات كلها تقب، كلها الفحلة تبريق. انا اريدها هيك والله شوية طارد الطيور. انا اطلع ذني قدامهن على مود يطاردن. طبعا هذا عندهن هنا فحم، فحم هن ياكلن. طلعهن احنا همات نتونس عليهن، همات نطيرهن. والله مو طيار ماكو هالايام. لأن حبايب شوف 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 ذنب بالخانات شلون قبل. شوف ستباعدكم هسه هاي دائما ما ادري منين اجيب هاي العودان. هنا ماكو شمال عمات، واحد يبوق من الثاني غلط. لان هنا لان طارن. كل واحد يركض ورا طيرته، بقى بس هذا ذني. ذني حبايبي. تعال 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 تعال. نخليهن. ذني شي طبعا ذني مصبغات بوردي. ذني مالاتنا. وهذا الريحان قاب كان يذن على ما يحطن. ذن حبايب طوردات، كل واحد يركض على طيرته. يلا حبايبي، في امان الله، مشاهدة ممتعة.